السلام عليكم ورحمة الله. جيت لكم مقطع جديد. رجل الغابة يصنع بيت للحيوانات. هذا بعد ما صنعه، ما شاء الله. هسه راح يصنع البيت مال الحيوانات. خلينا نتابع مع بعض. قاعد يفوت الخشب بالأرض. ما شاء الله ما شاء الله. اوكي، آسف على الدعايات، آسف حيل. قاعد يسوي سقف وربطه. هسه راح هاي الخلط مالته العجيب.
سوالهم درج. ما شاء الله. آسف جدا على هالدعايات، مو بيدي والله، هم بيطلعوها. ما شاء الله. حيرجع يسوي هذا الشي بالخلطة مالته. ما شاء الله. جاب هذا الأرضية الخضراء. ممتاز. ما شاء الله. حط لهم ماي. شوفوا ما شاء الله، ما شاء الله. يا هسه حجيبهم. خلينا نقرب الكاميرا. ما شاء الله. هاي حطهم هون بالبيت مالهم.
بلشوا بلشوا يتعرفوا على المكان مالتهم. بلشوا. اوه راح يجيب كلاب غيرهم. طبعا حشا السامعين، بس هذول احنا بلغتنا بنسميهم كلاب. او بالاحرى جرو صغير. شوفوا هذا وين رايح. نط، هرب. بس راح يرجع، يمكن يرجع. يب، ما ادري. جاب لهم الاكل. برافو. جاب الاكل للي فوق ايضا. برافو. بعد شوي هسه كلوا. واحد منهم هرب، راح. بلشوا يتعودوا على المكان. ما شاء الله. لهون بكون خلص مقطعنا، والسلام عليكم ورحمة الله.